هاد السيدة تلاقيت معاها، مجرد تلاقينا في الكار، كانت جاية من مدينة اليوسفيه. تلاقيت انا وياها، هضرنا، بقينا كنهضروا في الواتساب. صافي، وليت كنتلاقى انا وياها، كنجي عندها للدار. صافي، قلت لها انا غنتزوج بك. تزوجت بها، كبر مني، عندها 40 سنة وانا في عمري 24 سنه. عاودت لها المشاكل ديال العائله، قالت لي انا نتزوج بك ونديرك عائلتي. جيت عند عائلتها، راه هما اللي ما كانوش غيكذبوا حيت انا جيت عندهم، عاودت لهم اللي كاين، تقديت هذاك الشيء كله اللي كيخص. جيت قلت لهم انا ما غنزيدش مع هاد السيده، مده شهر غنتزوج بها. صافي، مده شهر تزوجت بها. جمعت الوريقات ديالي، سرقه على الوالدين ديالي، ما فراش الوالدة عندي. جمعت الوريقات، تكاتبت انا وياها. مده عام وحنا عايشين، كان عايش معنا خوها. خوها مشى مدينة جديده، خدام في الضوء. صافي، عشت انا وياها مده 8 شهور، ولاو المشاكل، ولات كتشك فيه بزاف، كتقول لي كتغدرني، كدير. كنقول لها نطلقوا، كتقول لي لا، انا كنبغيك هادي. كنقول لها يلا صافي نتصالحوا بيناتنا. هذا اليوم الخميس، نهار الخميس مشيت انا خدام، مشيت خدام. اليوم الجمعة جيت مع الصباح، راه الناس شافوني، مول الحانوت اللي كاين في درب الدوام شافني جيت مع الصباح. جيت ما لقيت والو في الدار. حلت لي واحد الجاره الفوق، دخلت ما لقيت والو. طليت من الشرجم، عيطت لها، قلت لها فينك؟ قالت لي وصلتي للدار؟ قلت لها اه. قالت لي واحد الكلمة خايبة ما خاصهاش تقال. مشيت عند قلت لها فين انت؟ قالت لي انا في المحمديه. مشيت للمحمديه، سولت مولا الدار، قالت لي راه هزت الرحيل ديالها. قالت لي انا راه غنتحول انا وراجلي، راه ما بغاش يسكن هنا. انا ما في راسي والو، انا في راسي غنتحولوا للدار فوق منا. جوج مرات انا والراجل الثالث. ما عندهاش الولاد، ما كتولدش ولا ما عرفتش، هذاك راه سوق. انا ما كنتش كنقول لها الولاد ولا شي حاجه، ما همنيش فرق السن منها كل شيء. انا عاودت لها كل شيء وهي جمعت معايا ونكرت. قالت لي ما نساش هذاك الشيء كلشي اللي دوزنا واللي ما خليتش. مشيت مع الاكادير، مشيت مع مراكش، ما خلينا في سافرت انا وياها. مده صاحب شهر تزوجت بها. عاودت لها القصة ديالي، ما بقاش. جابتني الدار عندها، ما كذا. جيت للدار عندها، شحال من مرة جيت عندها للدار، بيني وبينها. صافي، قلت لها انا ما نبقاش نجي عندك الدار، غنتزوج انا وياك. بقاش باغي الحرام، قلت لها انا غنتزوج بك. صافي، استقبلوني عائلتها احسن استقبال، لا الناس ديال المحمدية عائلتها ولا الناس والديها. وانا مده عام تقلبوا علي والديها، تخاصمنا واحد الخصومه. دابا مده شي شهر عيطت لبوها، بدا كيهدد فيا بوها. ماشي مده 8 شهور حنا مزيانين، 3 شهور الاخرى بدات كتقول لي كتغدرني، كدير. قلت لها جبدي لها شي دليل بما انا كنغدرك. كتبدا تضرب، كتبدا تقمش فيا كل شيء. راه ما راه قاعد la trace، باش نحيد لك حوايجي تشوف. كاع كنبداو نتقامشوا، كنضاربوا، كيهودوا الجيران يفكونا. هي عصبيه، مريضه شوية بالعصب. انا ما فهمتش، انا قبلت عليها، قلت غنوقف معاها حيت هي عندها مشاكل مع عمتها. قالت لك عمتها ملي كانت صغيرة وهي شاداها، تعدات عليها. قلت لها انا تعدات عليك عمتك، انا غنوقف معاك. ما فهمش والو انا في هاد السيدة هادي. ودابا دارت بي déclaration صاحبتها، هادشي اللي قالت لي. انا ما شفتش déclaration، مشيت لل commissariat ما لقيتش déclaration. هي كتقول لي انا دايرة بك déclaration انا وصاحبتي باش تقتلنا. قلت لها انا صاحبتك بيني وبينها الخير والاحسان، علاش غادي نقتلها؟ انا ما بيني وبين صاحبتك والو، بيني وبينها الخير والاحسان. عيط لخوها باش نهضر معاه، خدام في مدينة اليوسفيه. قلت لها اللي كاين بيني وبين اختك المشاكل وهذه. قال لي علاش ما قلتيهاش لي؟ قلت لها انا قلتها لك، دابا حلي المشكل انا واختك، تقول لي فكينا. قال لي دبر راسك معاه. هو في الاول كيقول لي الا كانت بيني وبين اختي شي حاجة انا نفك لك المشكل. دابا نكرني شاو، قال لي انا ما سوقيش فيها. هربات. ها تا عائشة كيقول لي حنا ما شفناهاش. قلت لك نهار الخميس هبطت خدمت، طلعت نهار الجمعة مع 7 ديال الصباح، دقيت في الدار، حلت لي الجاره مع 10. من 7 وانا كندق، ما حل عليه حتى واحد. بقيت مريح حدا الحانوت ديال السيد هذا. صونيت التليفون ما كتجاوبنيش، ما جاوبتني حتى 10 ديال، حتى دقيت في الدار وقال وصلت لها الجاره معايا صاحبتي ديك اللي فوق منها. قالت لي انا راه ما كايناش في كازا، سافرت. قلت لها سافرتي، الساروت فين هو؟ قالت لي دبر راسك. صافي، قلت لها دابا شنو الحل؟ قالت لي الا بغيتيني جي عندي المحمديه. قلت لها انت كتقولي مسافرة ونجي عندك المحمديه؟ قالت لي جي المحمديه. مشيت للمحمديه، استقبلوني داك الناس احسن استقبال، العائلة ديالها استقبلوني. قال لي راه ما كايناش عندنا، هربت بدون عقله. قلت لها علاش هربت؟ قالت لي كتضربها. قلت لها ما جبدوا لي شي دليل بما انا كنضربها. انا ما كنضربهاش، هي اللي كانت كتضربني. راه الناس كان عندي الفيديو، راه دات لي التليفون. انا راه كان عندي تليفون J16 فيه الفيديو ديالي كتضربني، وانا كنت هذاك الفيديو كنهددها به، كنقول لها شوف الا بطل راه غنوريه لخوتك. راه صافي، هذاك الشيء ما عرفتش انا هادشي علاش دارتو. هربت، هزت الحوايج، هزت التلفازه ديالي وهذاك الشيء ديالها كله، وهزت لي 10000 درهم. يلا بيع الموتور ديالي وزيد شي حاجة ديال الفلوس. جمعت لي كل شيء ومشات. ملي عيطت لها المرة الثانية ما جاوبتنيش، عيطت لي بال privé ودوزت لي واحد خونا كيقول لي ها هي معايا في اكادير. ما بقاش عندي حتى شي ورقه، ما عنديش، انا مجهول الهويه، ما عنديش الفلوس. قلت لك انا راه ما عنديش ريال، كانش عندي درهم. مشيت للمحمديه على رجليا، من الكازا حتى للمحمديه على رجليا. لا، ركبت في الطوبيس وحطوني في زناشه وكملت على رجليا. وملي شميت راجع جاي على رجليا، كيهزني كل مرة مول الموتور كيلوحني البلاصه. هاد السيدة ما فهمتش، كنعيط لها ما كتجاوبنيش، بلوكاتني، كتسمع الفوكالات ديالي ما كتجاوبنيش. كرفستني بزاف. انا دابا كنت كنعس في الزنقه، تيجي عند هاد السيد كنعس عنده. راه هاد السيد عارف. انا بيني وبين هاد السيدة والو، ما درت لها حتى شي حاجه، لا ماديها ولا دار لها شي حاجه. تجبد لي الدليل، انا راه ما عمرني قصر، ما بقيتش باغيها. هادشي اللي دارت لي انا بغيتها صافي تلاقيو. لا بغات ترد لي داك حوايجي مرحبا، ما بغاتش ما عندي ما ندير. لا كتبت الناس راه غترد لي فلوسي. هي خدامه احسن خدمه، خدامه بلا ما نسمي الشركة ديالها، راه كتشوف شي فلوس صحيحه، كتشوف شي 10000 درهم. بغات نصب عليا انا، راه ما حشومه هادشي اللي دارت. راه ماشي انا هو الراجل الاول، راه الثالث. انا كنتريني في رياضة تيكواندو، كنت كنتريني في ابطال يوسفيه نحاسيه ثلاثة المرات. تلفش نحاسيه فضية صافي، تلفش ما عرفت شنو ندير في الصغار، تلفش. ما السيدة قلبت لي ال moral. نهار تزوجت ما بقيتش كنتريني في التيكواندو ولا في والو. انا ملي سال ما بقيتش، من نهار تزوجت ما بقيتش كنتريني لا في الرياضة لا في والو. صافي وليت بحال شي مسطي. كان السحور، هي كدير لي السحور. انا راه بدون هوايه، ما عرفتش حتى هادشي اللي وقع لي باقي الان. راه تنعس ما كنعسوش، النعمة اقسم بالله ما كطيح في كرشي. راه السيد راه السحور كاين. علاش؟ واحد السيدة ما كنرتاحش انا في نفسي. كاش كدير لي اي حاجة كنطلبها، كنبوس لها رجلها باش نبقى معاها، حيت بدون هواية كان بنادم راه عنده 40 عام، راه عنده تجربه عليه. هي الراجل الاول ما عرفتش شحال طلقت منه، والراجل الثاني كتقول لك هما والدي مع عائلته. هادشي ما فهمتش، وانا تتزوجت بها وعرفت الحقيقة علاش الرجال الاول طلقوها، حيت هي عصبية وكتضرب، ووالديها بزاف طاغين، فهمتي؟ حيت عندهم فلوس. انا كنوجه نداء لكل شيء يعاونوني، حيت انا راه ما عندي حتى شي حاجه، ما عندي حتى شي واحد غيعاونني، راه ما عندي حتى شي واحد. راه عندي نجوم والله لا حنين لا رحيم، شكون يعاوني؟ حتى شي واحد ما عقل عليه. راه كنبات في الشارع، حتى شي واحد ما كيعقل. كنت خدام sécurité، دابا خرجوني من ال sécurité. فين هو العقل اللي غتمشي تخدم؟ فين هو العقل؟ ما كاينش حتى العقل اللي غتمشي تخدم. صافي خرجت من الخدمه، تلفش. انا كنبات عاد السيد يلا بت عنده البارح، كنت كنبات في الزنقة مده 3 ايام، وانا كنبات في الزنقة الجمعة والسبت والحد. اليوم راه عاد راه جيت بت عند السيد، راه يومين وكنبات في الشارع. راه حشومه على.